باوع هاي البنية العراقية تعيش بكندا. وين تعيش؟ بكندا. باوع للاخلاق، باوع اللبس، باوع الاداب. طبعا هي عراقيه. فاجى احد الكنديين قال انا جوعان واريد فد شيء اكله بس ما عندي فلوس. باوع. You sure? Yeah. Thank you. A chicken would be amazing. Okay, a chicken, okay, you can have a sit. قالت له انتظر لي، راح اجيب لك شنو يعني، واذا ما عندك فلوس. فالولد تفاجئ. The food for you. But why are you doing it for me? That's عم البنية الزينه، زينة لو انت ما كانت تخليها والله بكندا. باوع. Thank you. Do you like your sandwich spicy or regular? افتخر والله، نفتخر شي عندنا نساء عراقيات احنا، اقسم بالله. Regular's fine. Thank you. Thank you. جابت له اللفة وقالت له You're doing too much. باع باع باع، الصدمة الكبيره، باع. There you go. That's some napkins for you too. What's your Bye. name? Zainab. I'm Zachary. Thank زينة you. اسمها. قالت له العفو، انا ما صافحتي، انا محجبه، ما اقدر اسلم Are you عليك. sure? Yeah, take a moment. Okay. Do you believe in paying it forward? الله. I believe in it, but it's okay. Don't worry. Did you know today is World Pay It Forward Day? No, I never heard about this before. First Bye. person who's gonna be kind to me, I had a gift for you. $1,000. باع، قال هاي تجربه وانت ربحتي وياي 2000 دولار. قلت له انا ما احتاج 2000 دولار. فاجا واحد ورا قال له اصلا هذا المطعم خليته للفقراء، تستلمه ارباحه تحوله للفقراء بالعراق. Thank you very much. قال له خلاص، اذا ذا ال 2000.